نبلش بالفيديو، في شاب نزل غنية راب مع فيديو كليب، وفيديو الكليب اروع من الغنية، والغنية اروع من فيديو الكليب، يعني الاثنين اروع من بعض. لذلك رح احط لكم رابط الكليب بالوصف، وبتمنى كلياتكم تضغطوا على الرابط وتروحوا تستمتعوا بالكليب، وبطريقكم كمان اشتركوا بقناته خليه يوصل ل 10000 مشترك باقرب وقت. بتمنى ما تخجلوني. وهلا حطوا السماعات باذنيكم وحطوا البوشار قدامكم، وبترككم مع الفيديو. يقطع عمرك على المنظر، فكرة حالك انها كثير حلوة؟ يا احمدي ربك اني جاي عم لطشك كمان، طالع بتشبهي ستي عدلية الله وكيلك. روحي روحي يقطع عمرك فرينا وريحة طيبة، روحي. نسوان اخر زمان. شو بدك؟ لك عم بقول لك خميس الجاي جاي اخطبك. ايه خميس الجاي خبري اهلك، خبريهم. ايه ماشي، وانا بحبك. توبشيني، bye bye. معلم نعم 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 نعم. اهلا ابو ايمن. عمورة حبيبي حبيبي حبيبي. طال عمرك حاج حاج بس. شو وصلت؟ لك هلا وصلت. ليش ما اخذتني معك؟ لك ما اخذتك معي مشان ام ايمن يا زلمة. ايه ايوه بعدين باخذك معي، يلا المرة الجاية. في زواجة ثانية؟ لك ايه في زواجة ثانية كمان. حبيبي مع السلامة. عمرك شو بتبزق. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا مريم في زبالة؟ لا ما في. لا ابو ما في زبالة. أوب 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 أوب. اخي انا العروس، قصدي العريس. وينهم اهلك؟ اهلي ابي متوفي من 5 سنين، وامي صار لها اسبوعين بالمستشفى يا مسكينة، واخي الاكبر مني تزوج وحده مثل السحليه، لك مثل السحليه، واكلت عليه 1,000,000 ليرة سوري، وهلا هو جن من وراها، هو بالمستشفى المجانين يا حرام. هلا بدك تفوتني لجوا ولا بتعملي فيها محاضرة ما محاضرة؟ فوت جوا. يلا يلا. تربي انت والذوق. سمعت انك عم تشتغل شوفير، انت شوفير شو؟ شوفير بسكليت. حمالك طلبس عيونك ولك. والله العظيم انا قاعد عم لطف جو بس مو اكثر. ظبط قعدتك. عمرك. وين الوالد والوالدة؟ لا شو بدك فيهم؟ لا بس رح يجوا لاحقين. اشرب قهوتك. لك اهلين بالعريس، 100 اهلا، 100 100 سهلا. اهلين مرت عمي. ولك لك ريته يلي ما بيحبك عيونه تروح، ويقضي عمره مجروح، ويعيش اهبل ويموت شرشوح. موتور قلبي هاويكي عطلان وانتي الميكانيكي. يلعن عمري انا، يا بتصحي بنطلونك يا ما اعطيني رقم تليفونك على قليله يعني. يا قليل الذوق يا قليل الحياة، بس بدي افهم ما عندك نسوان انت تخاف عليهم؟ لك الهي اعدمك، الهي اعدم هيك اشكال منك، لك تفي على هالحقارة. يقطع عمرك على المنظر، فكرة حالك انها كثير حلوة؟ يا احمدي ربك اني جاي عم لطشك كمان، طالع بتشبهي ستي عدلية الله وكيلك. روحي روحي يقطع عمرك فرينا وريحة طيبة، روحي. نسوان اخر زمان. هذا انت يا واطي، الله لا يوفقك، وبعينك جاي لهون بنص البيت كمان وتطلب بنتي، الله لا يوفقك يا رب. اهلين وسهلين يا ابني، اهلين وسهلين. اهلين يا ابي، تعال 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 شوف هالعريس الهنا. لك وين شايفك انا؟ اكيد اكيد بالجامع شايفني لك عمي، اكيد بالجامع. والله وجهك مو غريب علي. شو لوين مشوارك؟ والله على حرسته. اطلع اطلع لوصلك معي على طريق، اطلع. ايه شو علي، انا اللي بطلع. لك على مهلك يا زلمة، على مهلك، كسرت لنا السيارة يا زلمة. السلام عليكم. وعليكم السلام. عليكم السلام. شو خير ان شاء الله؟ شو نازل تعمل بحرستا؟ شو في عندك؟ والله يا ابو شريك نازل عند رفقاتي، في لي رفقات هنيك، نطلع بنصيع وبيني وبينك نطلع لمدرسة البنات نطبق لنا كم بنت. لك يا ابني والله عيب عليكم، ما شاء الله شب طول وعرض نازل عم نطبق بنات، شو ما عندكم اخوات بنات يا زلمة؟ والله صح، والله ما وانت شو دخلك؟ شو رايك سجلك بدفتر العيلة كمان فرد مرة؟ لك يا ابني والله عم بحكي مشانك، شبك شبك ليش عصبت علينا؟ يا اهلين مشاني، منيح اللي ما قلت لك اني بحشش. شو؟ حشش؟ شو فيها؟ ومنزل ولك؟ ومنزل؟ يقطع انزل يلا. عم يحشش، انزل والله. هذا جاي تمننا توصلنا على حرسه، جاي تمننا. انزل عم انزل انزل، شوف لك حدا ثاني يوصلك، سكر الباب طريقة. يلا ناقصنا عجيان اخر زمن. هذا انت يا واطي وجاي تخطب بنتي؟ والله لا اشرب من دمك والله. بأمركم لا تروحوا تخطبوا بنات الناس لحالكم، على القليل خذوا معكم رفيقكم لحتى يجي ينقذكم.